بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يا مرحبا بالأبطال، يا مرحبا بالقادة الفولاذ، يا مرحبا بالأماجد. حي الله أبطالنا الذين عرفوا طريق المجد والتعاون والعطاء والخير والصبر والجدية. نبدأ لقاءنا اليوم بسم الله الرحمن الرحيم بكتاب الله الكريم بصوت الحبيب الرجل الإيجابي الأستاذ صبري هلال. أستاذ صبري، الميكروفون عندك، جزاك الله عنا كل خير. أستاذ صبري. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا مرحبا أستاذ صبري، بسم الله، سمعنا صوتك. الله يحفظك حياكم الله. بكتاب الله. الله يحفظك. الميكروفون جاهز الآن؟ أيوة نسمعك، صوتك واضح. جعل الله حياتنا وحياتك وحياة الأخ نجيب وكل الإيجابيين واضحة ترضيه برحمة الله بإذن الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. صدق الله صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. جزاك الله خير يا أخي صبري، وجعلنا الله وإياك من الصابرين حتى نصل جنة الفردوس معا مع أهلنا وأحبابنا أجمعين. نرحب فيك أستاذ صبري وبفريقك وبكل الأخوة والأخوات الأفاضل. برنامجنا يا أبطال سيكون محاضرة هامة جدا، محاضرة هامة جدا، ركزوا، اكتبوها، لخصوها، كل منا محتاجها. وأنا أحضرها سبحان الله، قلت هذا المحاضرة لي أنا أستفيد منها بإذن الله. نكون قادة فولاذيين يفتخر بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، تفتخر بنا أمتنا، يفتخر بنا مجتمعنا وأهلنا أجمعين إن شاء الله. فجاهزين يا أبطال؟ اللي جاهزين يقولوا لنا. وطبعا نظامنا يا أبطال الآن محاضرة ثم تعريف المحاضرة، ثم نترك مجال لأسئلتكم لمشاركاتكم. ونحن شعارنا الأحد نهضة تمتد لكل أحد وإلى كل بلد. اللي موجودين، أم عدي موجودة؟ السلام عليكم أم عدي. إيمان، أين أم عدي وين إيمان؟ تسمعوا صوتي؟ أيوة السلام أستاذ عليكم. نسمعك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وين أنتم؟ وين أم عدي موجودة ولا لا؟ إيمان يمكن طلع النت كانت موجودة. نسمعك يا أستاذ.
الآن بنشوف مين الموجودين من الأبطال، كل واحد يكتب اسمه ويكتب كم عدد الحضور ومنفرق من، وأنت تقرأيهم الله يحفظك وترحبي فيهم. نحتاج تشجيع الأشخاص على بال ما نبدأ المحاضرة. نريد كل واحد يكتب اسمه ومن فريق من وكم عنده من فريق متواجدين، وأيضا لا تنسوا تستمروا في إرسال الروابط على طول يا أبطال. يلا مين أول واحد؟ والأستاذة إيمان بترحب فيكم كلكم، بسم الله. أولا الأستاذ ما شاء الله بارك الله وصف القادم فضل من سوريا، فريق الأستاذ عمر مجاهد المصري. فاروق خالد، سعيد سليمان الحبشي من اليمن، وفرية البابلي من فريق رشاد العمي، زهرة الفاضل ما شاء الله تبارك الله عليكم، لينا من فريق القائدة ماريا، فتاة نصر من فريق الدكتور حازم، جاسم من فريق جاد، وهبة من فريق الست أفراح من العراق، نعيم الأسد، أميرة علي أحمد، جاسم حور من فريق حور، صبري محمد هلال من فريق الأستاذ نجيب، نوسري الخالدية أحمد عسان من فريق أميرة الحمراء، قصون من سوريا فريق الأستاذ مد الله محمد، عبير من فريق الأستاذة مكية، عبد الرحمن من الصحراء الغربية، حنوف الحاج محمد من سوريا من فريق الدكتورة إكرام عنتر، عمر الموجري فريق الأستاذ علي المنتصر، سلطان الحداد فريق خالد الجلدي اليمن في مقيم في السعودية، ليلى من الجزائر من طرف الأخت العام، مصطفى من العراق من فريق المهندس خالد العتيبي أو العقيبي، من فريق أسامة، أبو مسعود الريم من اليمن من فريق الأستاذ أم عدي، خالد الحسين عبد الله مبارك من فريق أم محمد، من فريق ما أدري إيش، من فريق صالح موريتانيا، آمال عبد الله من تونس، أسماء توفيق من فريق الست هاجر من العراق، أميرة من فريق أم حر من اليمن، أنا أم مصطفى فريق أم سحر من العراق، فريق صبري العدد الموجود لديه 9، علاء إبراهيم، يسرى من فريق إيمان القيسي العراق، من سوريا نعيم الأسد، جميل محمد أحمد الكوني من فريق صحة وثراء، ساهر من فريق الست تركان، علاء من مصر، سعاد من الجزائر من فريق عمر مجاهد، رهاب من فريق فلسطين، محسن عمير من اليمن من فريق أم محمد، الفتى من فريق الأستاذ عمرو مجاهد، زهاد أحمد من فلسطين، صغيرة الحاج محمد من فريق الأستاذة أمة الله، هيثم حسن إبراهيم فريق علي المنتصر من اليمن، عبد الرافع قائد الراشد من اليمن من فريق عبير علي، زينب العمري من فريق عمر ما شاء الله تبارك الله عليهم، ليلى من الجزائر من طرف الأخت إلهام، الماسية أسراء زين من فريق التحدي، عبير من فريق عمرو مجاهد. حياكم الله، حيا الله جميع السفراء والسفيرات. ما أدري ما شاء يعني الله صوت عليك، مسموع ما شاء أو الله أنا عليك يعني أستاذة أتكلم. إيمان، وكل الأخوة والأخوات الله يعطيك العافية ويبارك فيك وفي كل الأخوة الأفاضل الذين قرروا أن يكونوا ناس فولاذيين لا يعيشون على هامش الحياة. حياكم الله جميعا، وأنتم تسمعوا للمحاضرة الهامة هذه بإذن الله عز وجل، التي إن شاء الله تستفيدوا منها كثير في الدنيا وفي الآخرة، ونستفيد منها كلنا بإذن الله، لأني قاعد أحرص أن نقدم شيء نفيد أنفسنا وأهلنا وأمتنا، ويكون لنا من العلم النافع الذي ينفعنا بإذن الله. لا تنسوا أن تستمروا في مراسلة الناس، يحضروا ويستمروا يحضروا في اللقاء ليفهموا ما هي الفرصة الكبيرة، فرصة الخير. فلا زال أمثالكم الذين يريدون أن يغيروا أنفسهم إلى الأفضل صحيا وماليا وحسنات ورحلات ونفسيات ويكون لهم أثر، لا زالوا موجودين بين البشر كثير،
ولكن ما أحد وصل إليهم، لأن كل إيجابي بين 100 شخص مغمور. فكل ما دورتوا على المئات سيسخر منكم الكثير ثم تصلوا إلى هذا الشخص. هذه سنة الله عز وجل، أن لابد من الاختبار. فحسب الناس أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. لابد من فتنة ولابد من اختبار. ما دام آمنت بشيء ينفعك وينفع أهلك وأمتك ومجتمعك، وآمنت أنك يكون لك دور، سيختبرك الله. والاختبار هو التعامل مع هؤلاء الذين لا يدركون هذه الفرصة بتجاهلهم في رسائلك وعدم ردهم والمسخرة، والذي يقول أول أعطونا فلوس بعدين ننجح، انجح أنت أول وبعدين إحنا معكم. وهذا الكلام اللي قد أنتم عارفين قد مكرر، واللي يتكلمه تعال نغير حياتك. أيوة غير حياتك، بس ما عندي إنترنت، ما عندي فلوس، الأسعار غالية، ما عندي ناس. هذا أصحاب الأعذار الجاهزة والمتهربين من الفرص هم المشكلة الأكثر، اللي هم 99%. 1% إيجابي بس ينتظر من ينبش عليه حتى يجده، وهو الماس، وهو فولاذ مثلكم بإذن الله. استمروا في المتابعة، في الإعلانات، في الدعوات، ستجدون أشباهكم يا أبطال. طيب نقول بسم الله. اليوم يا أبطال نحن في محاضرة هامة بعنوان صناعة القائد الفولاذي. صناعة القائد الفولاذي. كيف نصنع قادة فولاذ؟ لماذا فولاذ؟ الفولاذ هو عمود الحضارة. الأبراج، شوف الأبراج العالية هذه، جعل الله الفولاذ هو سبب صمودها وقوتها وعدم انهيارها. الجسور معتمدة بعد الله عز وجل بتوفيق الله على الفولاذ. المصانع، وسائل النقل، هذا كله معتمد على الفولاذ بعد الله عز وجل. والله اللي خلق الفولاذ وخلق الحديد. ما هو الفولاذ يا أبطال؟ من هم؟ مشان تعرفوا أنتم أنفسكم. بعض الناس الساعة مش عارف إنه فولاذ وإنه بطل، هو لسه يفكر إن كل الناس يشبهوه، مستعدين يتعلموا، مستعدين يحضروا، مستعدين يجيبوا ناس. لا، ما كل الناس أشباهكم يا أبطال. الفولاذ هو سبيكة معدنية تتكون من الحديد والكربون، ونسبة صغيرة جدا من الكربون 2 في الألف إلى 2%. تحدث تحولا عظيما في خصائص الحديد. يعني أصلا هو حديد وكربون، فهو يزيد كمية قليلة من الكربون يتحول إلى فولاذ. إيش بنستفيد من هذه المعلومات؟ الحديد وحده لين، ما يستطيع يسوي أبراج ولا جسور ولا أي شيء، ينهد. الحديد وحده سريع التأثر. الحديد وحده ضعيف أمام الضغط، لكن حين يضاف إليها الكربون ويتعرض للنار وللطرق والتبريد، يصبح هذا الحديد صلبا قويا مقاوما مرنا في نفس الوقت. تمر صناعة الفولاذ ب3 مراحل، ركزوا عليها يا أبطال من أجل تعرفوا أن أنتم لازم تمروا بهذا. صناعة الفولاذ 3 مراحل. أول شيء صهر الحديد، 2 إضافة الكربون، 3 التشكيل تحت النار والضغط. لا يتشكل إلا تحت نار وضغط. قال الله تعالى: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. هذه السورة الآية في إيش؟ تخيلوا، سورة الحديد. بعض الناس الساعة مش عارف إن عندنا سورة اسمها سورة الحديد في كتاب الله. طيب إيش الرسالة العميقة لنا من هذا الكلام؟ الرسالة تقول: كما أن الحديد لا يصبح فولاذا إلا بالنار والضغط، فإن الإنسان لا يصبح قائدا فولاذيا إلا بالابتلاء
والصبر. فهمتوا يا أبطال؟ فهمتوا؟ يعني الآن ستصبح تتلذذ وتحمد الله أنك وصلت إلى مرحلة الابتلاء والضغط والسخرية وعدم بناء الفريق ينهار، الناس ما يسمعوا معاك، أنت الآن تنضغط وتصبر ثم تتحول إلى فولاذ. إذا مبروك. لذلك أنا كثير من عندما نذهب إلى عدة دول أقول لهم مين منكم قائد، مين منكم فولاذ، مين منكم صلب، كلهم يرفعوا يداتهم. أقول لهم طيب مين منكم عانى كثير مع DXN، ومين يشوف إن الأمور سهلة جدا؟ اللي يشوف إن الأمور سهلة وما عانى يرفع يده. يرفعوا يدهم وأقول لها أنتم كلكم جدد. يقولوا لنا صح. أقول لهم لأن ما دام ما عانيتوا أنت تفكروا كل الناس بتروح تكلم أبوك وأمك وصاحبك وصديقك والشيخ فلان والمدرس فلان كلهم بيحضروا. فأنتم طالما لم تعانوا الآن ولم تشتكوا ولم تنضغطوا إذا أنتم جدد. مبروك إن أنتم موجودين في المكان، لكن لازم تعرفوا إن الابتلاء الأول والصهر والضغط والصبر، ثم تتحولون إلى سفراء ملكيين وناس قادة يجذبون الناس إلى هذا الخير الكبير. إذن القائد الفولاذي يا قادة يا أبطال هو الذي لا تكسره الظروف. فهمتوا؟ بعض الناس يقول عندي ظروف، أضحك عليه أسأله أقول له اسأل كل من حولك من ما عنده ظروف، وأجيب له القصة هذيك اللي كانت تحب ابنها بشكل كبير، وابنها كان ذكي وكان يريد يكون فيها بارا في حياتها وبعد موتها، عرف انها بتحزن عليه حزن كبير. قال يا امي، وقد كان في المرض، انت تحبيني كثير وانا اعرف، اسال الله ان يجمعني في الجنه، وما دام انت تحبيني كثير ارجوش تعملي عزومه الناس يتغدوا بعدي ويدعون لي، لكن لا تدعي للعزومه هذا وللاكل هذا بعد ان اموت الا الشخص الذي لم يبتلى ولم تصيبه مصيبه. قالت له من عيوني. مات رحمة الله عليه، راحت تدور من أول بيت في القرية، بنعزم بيت فلان. قال هذا فلان بالعكس هذا قد سار عليهم هم وعندهم ولد مات وحزنوه حزن، إذن لا هذا قد صابته مصيبة. شوف البيت الثاني، شاف هذا صار عنده حادث. شوف البيت الثالث عنده مشاكل هو الجيران. شوف الرابع عندهم مرض مدري إيش. شافت إن القرية كلها عندهم ظروف وعندهم مشاكل وما أحد خالي من المشاكل. فقالت نصحت وأبلغت يا ابني، فأطمأنت إن كل الناس في الظروف. الذي يقول أنا عندي ظروف، أنا ما عندي إنترنت، أنا ما عندي منتجات، أنا ما عندي ناس، يعني أنا سوف أجلس مكاني لأن الظروف قالت لي أقعد. أقول له أنت اخترت الطريق الخطأ. القادة الفولاذ يقولون هذه الظروف نزرع منها ونصنع معجزات، نقول للناس كيف مضينا مثل هذا الطريق ونصبح قادة فولاذ، نسحب الناس إلى المعالي وإلى السفارة وإلى النجاحات، ونعرف ونغير من السؤال بدل ما نقول نشكي نقول كيف ننقذ أنفسنا من هذا الظرف، كيف يزداد دخلنا، تصبح المنتجات رخيصة ومجان، كيف أوجد بدل الناس هؤلاء الذين لم يحضروا، كيف أحضر أكبر عدد إلى اللقاء. إذا أنت دائما بنفس الطريقة ونفس النتيجة ما في أشخاص، غير سؤالك. كيف أحضر ناس؟ بتطلع لك أسئلة كثيرة، ضعف الجروبات، كيف أحضر ناس إلى اللقاءات؟ هذا بيقول لك الأقارب، وهذا يقول لك عن طريق بيع المنتجات، وهذا يقول لك عن طريق الإعلانات، وهذا يقول لك عن طريق الجروبات، وهذا يقول لك عن طريق الحالات، وهذا يقول لك عن طريق التيك توك، وهذا يقول لك كذا. فستجد إجابات كثيرة. لكن إذا تركت للشيطان أن يقول لك اغلق باب الأسئلة واقتنع أن ظروفك صعبة، فأنت ستظل فحما مرميا داخل التنور، أدى دوره، احترق شوي، سوى من شوي فائدة،
لا هو فولاذ ولا ستبنى منها الأبراج، لا نجاحات ولا خيرات، وقد يكون ندم كبير يوم القيامة أنه لم يستثمر عمره وظروفه. لأنك اسأل نفسك نفس السؤال. الآن أنا في ظروف، هل ناس لهم نفس الظروف؟ هل نجحوا في هذه الفرصة؟ هل غيروا؟ إذن اسأل نفسك كيف عملوا. سأسأل كل الذي مروا وأقول لهم كيف وصلتم، وأسجلها وأبدأ، لأن الله يريدك هكذا تعمل. إذن القائد الفولاذ يا القادة الأبطال هو الذي لا تكسرها الظروف. من يوم أعرف نفسي وأمي تقول لي يا ولدي، تعرف متى وصلت إلى الدنيا؟ يعني أمي ولدتني. قلت لها متى يا أمي؟ رحمة الله عليها. قولوا رحمة الله على أم جمال وعلى أبو جمال اللي هو أنا، ورحمة الله على آبائكم وأمهاتكم، وحفظ الله الموجودين. يلا ندعي لبعض ورحم الله